صباح الخير، شلونكم اخواني؟ ان شاء الله تكونون بخير. شوفوا شباب، خل اراويكم شغله يجوز تنطيكم امل ودفعه من التفاؤل، ولو هالدنيا ما بيها امل ولا بيها تفاؤل برايي يعني، بس خلينا نشوف. شوفوا هذا مسك الليل، هذا نبات مسك الليل، مثل ما تشوفون هو ميت ومحترق، انتهى نهائيا يعني، منتهي. شوفوا على هاي الحالة تقريبا صار له اشهر، يعني شهرين او 3 هو هيك يعني انتهى وردت اقلعه. بس هسه وانا افتر بالطاربة يعني انتبهت عليه. شوفوا اذا تلاحظون من هاي الاسفل طالع من جوا نمو خضري، نمو خضري صغير منه. سبحان الله، يعني الامل دائما موجود، الامل دائما موجود، حتى لو بهاي الاشياء، حتى لو ما عندنا احنا امل ويائسين ونباوع للدنيا بشكل سوداوي دائما. حتى انا يعني غيرت نظرتي بصراحة من شفت هذا، لان انا دائما بصراحة نظرتي للدنيا دائما لو اسود لو ابيض، ما بيها جانب رمادي دائما. يعني خلينا نقول دائما متشائم، لان شفت هواي شغلات بحياتي تخليني يعني اشائم وتخليني ما اتفائل. بس هو يعني الامل دائما موجود، الامل ما اعرف دائما موجود، حتى لو الانسان يعني يشك انه اليأس موجود، بس الامل دائما موجود. سبحان الله، يعني هاي صايرة حطب تراب، هاي حطب، هاي صايرة حطب وما بيها امل، وحتى خضر ما بيها، قصيتها يعني، قصيتها ومن كل مكان متيبسة، يعني من كل مكان متيبسة وحتى منها. بس شوفوا سبحان الله، بس يعني هو شنو هذا؟ مو بس يعني امل وتفاؤل، وانما يدل على قدرة وعظمة رب العالمين، يعني عظمة وقدرة الخالق العظيم اللي خلقنا واللي خلق هاي وما نساها وخلى بها دب، خلى الحياة تدب بيها بعد ما ماتت، أكيد ما راح ينسانا يعني، حتى لو كانت الأوضاع تعيسة حاليا، حتى لو الوضع شوية سيء، حتى لو الأوضاع متعاكسة، أكيد ما راح ينساك يعني، أكيد ما راح ينساك، مثل ما خلاها هاي تموت وما نساها. سبحان الله، يعني أنا دائما أريد أقلعها، هاي صار لها شهرين أو 3 أريد أقلعها، لأن انتهت، ماتت، انتهت، ما بيها تدل على الحياة يعني، مع إنه هي دائما يعني هاي تموت وترجع، بس مو بهالطريقة هاي، مو بهالطريقة هاي، دائما تموت بس يرجع يطلع أوراق منها، يطلع شغلات منها. هسه هاي إذا أقصها قدامكم متيبسة، ما بيها خضار، متيبسة جدا، يعني مو بس شكلها يابس منها، بس من داخلها متيبس أيضا، من داخلها متيبسة ومتفرغة، مفرغة من الداخل، يابسة، ما بيها يعني عصارة، ما بيها عصارة، تعرف شو أقصد يعني؟ ما بيها عصارة من داخلها. بس سبحان الله، سبحان الله، يعني ما أقدر أقول غير سبحان الله. فالأمل دائما موجود، الإنسان المفروض ما يكون يائس ويقنط من رحمة رب العالمين. أنا بصراحة كنت يائس جدا من حياتي هاي التعبانة، لكن بصراحة يعني شغلة صغيرة مثل هاي، شغلة صغيرة مثل هاي يجوز بعض الناس يشوفوها ما بيها يعني قيمة، بس أنا رجعت لي يعني التفاؤل يعني على العموم. هذا بس تراويكم إياها، يعني لا أكثر ولا أقل، إنه شغلة يعني تخليك بصراحة تفرح، شغلة بسيطة مثل هاي تخليني أفرح بصراحة. يلا شباب، مع السلامة، وأتمنى لكم يوم سعيد ونهار سعيد إن شاء الله مليء بالتفاؤل. مع السلامة.